ازيكم يا اصحابي، عاملين ايه؟ انا الشيف محمد محسن يا اصحابي. لو اول مره تشوفوني ومنكم اشتركوا في القناه عشان النهارده عاملكم ارنبيط بطريقه سهله جدا يا اصحابي. هتقدروا تقومي تعمليه. شايفين يا اصحابي الجمال ده؟ شايفين؟ تحفه. الله يا اصحابي على الجمال. يلا بينا يا اصحابي نصلي على النبي كده يا اصحابي، ونشوف القرنبيط اللي المقرمش ده العسول ده يا اصحابي بيتعمل ازاي. يلا بينا. اول حاجه يا اصحابي معايا هنا القرنبيطه، وغليت يا اصحابي هنا الميه دي على النار كده، ونحط لها يا اصحابي معلقه صغيره من الكمون. شايفين يا اصحابي؟ قطعت هنا يا اصحابي بقى كده يا اصحابي القرنبيط، والميه هي يا اصحابي هنا غليت معانا يا اصحابي. هنزل بقى يا اصحابي فيها القرنبيط ونسيبه يتسلق. يلا بينا يا اصحابي. هو كده يا اصحابي على النار نعمل الخلطة بتاعته. اول حاجة معايا هنا معلقة من التوم يا اصحابي، الناعم، ومعاه بضاية كده يا اصحابي، وانزل بمعلقة خل، وهنقلب يا اصحابي. وانزل بصوا يا اصحابي بقى، انا هنزل بالمكونات دي يا اصحابي كلها. اول حاجه معايا كزبره وبابريكا ومعلقه يا اصحابي من الكمون وبقدونس وبصل بودر. شايفين يا اصحابي؟ والبيكنج باودر يا اصحابي. هنزل كده بيهم يا اصحابي بالطبق، وهنقلب. واحنا بنقلبهم بقى يا اصحابي هنضيف عليهم كوبايه وربع من ميه. يا اصحابي، اول حاجه اهو يا اصحابي حطيت كوبايه من الميه، لسه كمان ربع كوبايه. هي يا اصحابي ربع كوبايه من ميه، وهنقلب. شايفين؟ معايا هنا ربع كوبايه من النشا يا اصحابي، وهنقلب. وهنحط يا اصحابي كوبايه من دقيق، وهنقلب. واخر حاجه يا اصحابي معانا المعلقه من ملح يا اصحابي، ونص معلقه من الفلفل الاسود، وهنقلب. شايفين يا اصحابي؟ حبيبي يا رسول الله. قومي بقى جربي يا اصحابي الطريقه دي وهتعجبك جدا. هنا بقى يا اصحابي الخلطه بقت جاهزه معانا. شايفين؟ نحطها بقى في الطبق ده كده يا اصحابي. شايفين يا اصحابي؟ خلاص كده يا اصحابي، يعني بقت بقى
الخلطة كده في جنب ونبدأ حاجة تانية. هنجيب الطبق ده كده يا أصحابي وننزل بكوباية ونص من دقيق. يا أصحابي نسينا بالنص كوباية اللي بقى لسه كوباية. شايفين؟ وننزل بمعلقة من الملح وننزل يا أصحابي بنص معلقة من البيكنج باودر. شايفين؟ وربع كوباية من نشا يا أصحابي. وهنقلب كده يا أصحابي. شايفين كده؟ بجد تحفة، رائع. وهناخد كده يا أصحابي القرنبيطة ونحطها في الخلطة كده. شايفين؟ بعد يا أصحابي المتسلقة. شايفين كده يا أصحابي؟ وهناخدها نحطها في الدقيق. مش عاوزين المية يا أصحابي تيجي في الدقيق. هنقلبها كده يا أصحابي في الدقيق. هنشقلبها كده لحد ما وشها كله يا أصحابي يبقى دقيق. شايفين يا أصحابي؟ هنفضل نقلبها كده لحد ما وشها يبقى جميل. وكده يا أصحابي جاهز معانا للقلي. شايفين؟ جربوا بقى يا أصحابي طريقة القرنبيط دي وشوفوا، هيعجبك جدا يا أصحابي. هتاكلوا أحلى قرنبيط في الدنيا. شايفين؟ مش شيف محمد محسن يا أصحابي. هعمل كمان واحدة يا أصحابي معاكم. ونحطها في الدقيق ونشقلبها تاني كده. اعملوا يا أصحابي لايكات وشجعونا علشان أعمل لكم حاجات كمان يا أصحابي حلوة. استنوا بقى في فيديو تاني يا أصحابي إن شاء الله هيطلع يا أصحابي في حلوي. يا أصحابي أعمل بسكوت كده يا أصحابي. شايفين القرنبيط بس كده يا أصحابي جاهز معانا للقلي. ده يا أصحابي القرنبيط عاملة كده ليه؟ بجد تحفة. هجهزها بقى يا أصحابي. هنا معايا هنا طاسة يا أصحابي، حطيت فيها شوية زيت كده وأقليها وأحط القرنبيط. أنا عارفين يا أصحابي اللي أنا بحبه كتير جدا، كتير جدا يا أصحابي، بموت فيكم. شايفين يا أصحابي القرنبيط؟ شايفين بدأ يتقلى معانا اهو. بجد تحفة. ما تنسوش يا أصحابي اللايكات. شايفين يا أصحابي بعد ده يا أصحابي متقلى؟ شايفين؟ الله.
وكده يا أصحابي بقى جايز معانا الأرنبيط ودي بقى وهتلاقيه الله تحفة تحفة. وبس كده يا أصحابي، رائع. باي. شايفين يا أصحابي شكل الأرنبيط عامل ازاي؟ بس كده خلاص، خلصت وصفتنا النهاردة يا أصحابي. هبقى أشوفكم في حلقة جديدة، والسلام خير. ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة. باي. استنى رأيكم في التعليقات.